يا سلام الله على دار السعودي، يا سلام الله على دار السعودي، يا سلام الله على دار السعودي. يا بلادي كل عام وكل دوره، يوم تأسيسك يفرحنا مروره، فرحه من أقصى الشمال يا شروره. يا سلام الله على دار السعودي، 91 عام من السيادة، وأعظم الأعمال تسهيل العبادة، تحت أوامر قادة من بعد قادة.